السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. معكم سفيان، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله اختاريت ندير لكم واحد التيسير اللي هو معروف عند الجميع، اللي اختاريت ان شاء الله ندير لكم واحد لا تاخت اللي هي تاخت. دابا غادي ندوز لاباط ديالي، لاباط سابلي معروفه عند الجميع. غير هو الفرق ديال لاباط سابلي معروفه انه كاين اللي كتخرج ليه لاباط شيشه وكاين اللي كتخرج ليه لاباط قاصحه. هاد لاباط هادي ان شاء الله كنوعدكم انها غادي تخرج 100% شيشه، هي بات بروفيسيونيل. غادي نحتاج لاباط ديال الصابلي، غادي نحتاج ل 500 غرام ديال لافارين، وغادي نحتاج ل 150 غرام ديال السكر كلاصي، غادي نحتاج 300 غرام ديال الزبده بومات. الزبده ما تكونش دايبه بزاف وما تكونش قاصحه بزاف، تكون بالحراره ديال لا شومبر فاش خدامين او لا الكوزينه فاش خدامين. وغادي نحتاجو 6 ديال صفرة البيض جون. دابا غادي نشرح لكم لا تكنيك باش غادي نصاوبوا لاباط ديالنا. اول حاجه كنبداو بالسكر كلاصي هو الاول مع سنيده، كنعجنوهم مي بليد. دابا من بعد ما حصلنا على هذه النتيجه هذه، هي كتبان لكم لاباط جمعات بحال هكا مزيان، واخا باقي لافارين ما باقيش تزيدوا دابا لافارين. دابا حصلنا على النتيجه اللي بغينا. دابا غادي نجمعوا لاباط ديالنا، لاباط ديالنا في بابي فيلم وندخلوها في الشومبر، غندخلوها للثلاجه او لا شومبر فروه باش تبرد مزيان، وكنفيلميوها مزيان حتى بابي فيلم مزيان هكا بريسيوها باش تكون لاصقه مع بابي فيلم. هذا هو القياس. وغادي نكارجيو لاباط ديالنا وتبرد وتروبوزا على خاطرها مدة ما بين 8 السوايع حتى 12 ساعه باش تستريح مزيان لاباط. لاباط ديالنا هي وجدات بعد ما تروبوزات لي لاباط 12 ساعه اولا 8 السوايع. كتخصها تروبوزا مزيان باش تعطينا بون ريزولتا من ناحيه الفونساج، من ناحيه الشكل، من ناحيه كلشي. وكتجي لاباط شيشه ما كتجيش قاصحه، خصها تروبوزا مزيان. ممكن انا ولا بتخدم بها شي طاخت اللي هي كوي بحال طاخت اموند ولا طاخت بوم ولا اي طاخت اللي كطيب ديك الساعات، ممكن تخدمها ديك الساعات كي تعجنها كتخدم بها. اما الا بغيت تصاوب طاخت فخي بحال مثلا طاخت ديال الفروي، طاخت اي حاجه اللي تكون هي فخي، خصها تروبوزا لاباط باش ما طيحش من الجناب. ان لاباط كطيب بوحدها ما تكونش عامره، شي حاجه اللي بغات توقفها ما تكونش عامره. دونك هنا النصيحه اللي نقول لكم ان الا بغيت تصاوب شي طاخت فريز ولا طاخت سيترون او لا اي نوع ديال لي طاخت اللي كتعمر كطيب لاباط، خصها لاباط ديالنا تروبوزا مزيان. لاباط ديالنا كي تشوفوا قاصحه ما غاديش يمكن طالي لنا هكا، الا بغينا نطاليوها هي قاصحه غادي تهرس لنا لاباط، وغادي نحتاجو نطاليوها بشويه نقطعو دي مورسو طريف. وهذيك الحراره ديال الليت ديالنا هي اللي كتساعدنا باش نطلقوا لاباط ديالنا. كما تلاحظوا معايا انا غادي نبدا نقطع بمورسو مثلا كنوريكم. هذيك ما تلكوهاش، حيت الا دلكتي لاباط ثاني لا دركتي لاباط صابلي، حنا غادي الحراره ديال الزبده ديجا درناها بومات. الا بقيتي كتدلك
هاد لاباط هكا غادي طيح لينا لاباط، وغادي نخسروا لا طومبيراتور ديال الزبده اللي درنا. دونك ما غندلكوهاش، غادي غير بحال هكا نمسوها شويه بشويه، وباقي غادي نزيدو شويه ديال لاباط ثاني بشوي بشوي، وهكا غادي نكملو حتى وكان نديرو القياس اللي بغينا. دابا الكميه اللي بغيت انا وصلت ليها. ديما تنبقى شويه بشويه، ما كندلكش باش ما ديما لاباط ديالي باش ما طيحش. دابا هادي الكميه اللي غادي نيطالي، غادي نبقى نيطالي لاباط ديالي هكا شويه شويه، ومره نفلوري ندير واحد شويه ديال لافارين وكنسرح. علاش كندير لافارين؟ حيت لاباط ديجا فيها الزبده غادي تبقى تلصق لينا هنايا في الباس ديالنا. وثاني حاجه كاين الناس اللي كيقولوا ان الا زدنا لافارين على لاباط صابلي كتخسر لاباط، كتخسر لا روسيت. هي ما كتخسرش، كتبقى مزيانه. ومن الاحسن انه لاباط ديالنا تبقى محافظه على لا طومبيراتور ديالها كيف قلنا في الاول. غادي نكمل على هذا المنوال هذا. ولاباط صابلي الا كانت مخدومه مزيان كتخدم حتى لاخر مرسوم من لاباط. وكي قلنا اللي عنده بابي كويسون ممكن يدير جوج ديال لي مورسو ديال البابي كويسون، يدير واحد من التحت وواحد من الفوق ويطالع عليه بلا ما يحتاج يزيد لافارين، وغادي يخدم اليز مزيان مرتاح. دابا انا غادي نكمل الخدمه ديالي. دابا انا من بعد ما سرحت لاباط ديالي كي تشوفوا هذه هي ليبيسور اللي ستيت، ما تكونش رقيقه بزاف. وانا ستيت هذا المول هذا هو فاش غادي نخدم، هذا المول هو اللي غادي نخدم به. نتوما لا عندكم شي مول مخاوي من الجناب او لا سيركل داير ماشي مشكل. انا غادي ندير لافارين درتها على حساب باش ما تلصق لياش لاباط في هذا المول هذا. اللي عنده شي مول سبيسيال محلول من الوسط او سميتو مزيان كي تيخدم به، او اللي بيخدم لي ميني طاختولات اللي بيدير لي طاخت صغار ممكن يستعملهم. لكم حريه الاختيار في المول اللي بغيتو. دابا انا غادي نهز لاباط ديالي وغادي نديرها في السيركل. كي هاد الطريقه باش غادي نهز لاباط غادي نهزها هكا كندوروها باش تشوفوا شويه، كندورها على الرولو غير بالقاعده بشويه. كنجيب هذاك السيركل هنايا وكنخدم فيه هكا ثاني غير بشويه. هاي تسرحت. كي قلنا اللي بيخدم ميني طاختولات ويجيب شي سيركل كبر من هذاك المول اللي عنده صغيور ديال لي طاخت صغار، يقطع بالكبير ويهز ويحطها ديريكت في داك الصغير. دابا انا عندي هذا غادي نبقى بهذا الشكل هذا كندخل لاباط. دابا من بعد ما دخلت لاباط ديالي في المول كي تشوفوا راه مزيان لاصقه مزيان، وما مبريسيوش على الجناب ديال لاباط باش ما تكونش لاباط ديالنا رقيقه وتدرس لينا منين تطيب. دابا غادي نبدا نحيد الجناب ديال لاباط هكا شويه، وهكا غادي نستمر حتى وكنحيد الشيت كاملين، الجناب ديال لاباط كاملين، ومن بعد نفينيها. كي تشوفوا لاسيت هو هذا ما غليظاش لاباط ما غليظاش ما غليظاش بزاف وما رقيقاش بزاف. دابا غادي نكمل هكا حتى نفيني لاسيت ديالي كامل. دابا هذا هو الشكل ديال لاطاخت اللي غادي نصاوب انا. هذا هو الشكل اللي اختاريت انايا. نتوما بالطبع عندكم حريه الاختيار ديال المول فاش غتصاوبوا لاطاخت، يكون كبير او صغير او شكل اخر. هذا هو الشكل النهائي اللي غادي نخدم عليه انايا. هاد شويه هذا ديال لاباط صابلي اللي شاط ليا ما تخافوش عليه، هذا غادي نفيلميه وغادي ندخلو للثلاجه. كذلك نتوما الا شاط لكم شي مورسو واخا يكون صغر من هذا ممكن تصاوبوا منه شي طاخت اخرى صغيره ولا كبيره. النسبه ديال الماء فيه قليله دونك ما غاديش يغمل او لا غادي يخسر لينا. دابا غادي ندوز لاباط ديالي غادي نبيكيها فورشيت باش ما تسفلاش في الفران، وحتى الا تسفلات لكم ديالها هي وجدات دوزتها درجة الحرارة ما بين 160 و 180 درجة. الوقت دوزت ما بين 10 دقائق حتى ل 15 دقيقة، يعني كله على حسب الفران ديالو. أنا كنقول لكم الوقت ما بين 10 حتى ل 15 ولا طومبيراتور ما بين
160 حتى ل 180. كيف كتشوفوا بيكيتا باش ما تنفخش. نتوما الا تنفخات لكم في الفران ما تخافوش، ما تقيسوها ما والو، غتخرجوها من الفران وغادي ترجع. دابا باش نديمولي لاباط غادي نخليها حتى تبرد، على خاطرها نتوما الا كنتو مزروبين ممكن تدخلوا لاباط ديالكم في الكونجيلاتور باش تبرد دغيا، عاد غير اون فوا طيح لها درجه الحراره غادي ديموليوها تخرجوها من المول باش هاد لي مول هادو هاد لي بول هادو ديالها ما يتهرسوش. دابا غادي ندخلها للثلاجه باش غادي ندوزو لا كريم باتيسيير. غادي نحتاجو المقادير ديال نص ديال الحليب، نسيطرو ديال الحليب، 100 غرام ديال السكر سنيده. بالنسبه للسكر سنيده اللي بغى يدير معها الكوس فاني يدير نص وحده، اللي ما توفرش ليش الكوس فاني وبغى يدير سكر فاني يجي ساشي وحده ديال سكر فاني. غادي نديرو 2 بيضات وغادي نديرو واحد 40 غرام ديال النشا مايزينا. اللي بغى يدير البودر ديال الكريم باتيسيير يدير 50 غرام، واللي بغى يدير مايزينا يدير 40 غرام. علاش؟ حيت المايزينا كتقل ثقيله في لا كريم، تتقل لا كريم، على عكس لا بودر ديال لا كريم باتيسيير كتجي خفيفه. دونك تنديرو 50 غرام. كي قلنا دابا هنا ديال المايزينا 40 غرام، اللي بغى يدير البودر ديال لا كريم باتيسيير يدير 50 غرام. دابا غادي ان شاء الله غادي نسخنوا هاد الحليب هذا، غادي نسخنوا سيطرو الحليب ديالنا، ومن بعد غادي نبداو نزيدو عليه لي زانكاديون اخرين بشويه بشويه. هادو غادي نخلطوهم كلهم دقه واحده. يلا هنا من بعد ما خلطنا الخليط ديالنا اللي هو 2 بيضات خلطناهم هنايا و40 غرام ديال مايزينا و100 غرام ديال السكر كلاصي تيكونوا على هذا الشكل هذا. الحليب ديالنا راه ديجا رديناه تيسخن. دابا غادي ندوزو نخلطوا الحليب ديالنا على هذا الخليط هذا، وغادي نعاودو نردو هاد لاكريم ديالنا. طيب من بعد ملي كيبانو دوك الفقاعات غادي ديك الساعات وجدات لاكريم ديالنا غادي نديرو لا بابي فيلم اون كونتاكت ونديروها في الكونجيلاتور او لا الثلاجه. بالاحسن تكون كونجيلاتور باش تطيح لها لا طومبيراتور دغيا وما تسممش، ما يبطلوش دوك تكونطامينا لينا. دابا غادي نمشيو دابا باش نديرو الحليب على لاكريم ديالنا. هو الحليب دابا ديجا سخن، حتى انت كتزيد الحليب وكتحرك مزيان. دابا راه ردينا الحليب اللي بقى لينا في الكاسرونه، ردينا يكمل السخونيه ديالو. غادي نخوي عليه الخليط ديالو كامل ونحركو مزيان حتى وكان يتجمع الخليط ديالنا ويدير دوك الفقاعات. ومن بعد غادي ديك الساعات نحيدوه ونديروه في شي حاجه شي بواطه. غادي نبدا نكمل الخليط ديالي، نحرك مزيان، طومبيراتور تكون العافيه مهيله، ونحرك مزيان نديرو الخليط حتى تجمع لا كريم مزيان. لا كريم ديالنا هي وجدات. باش كتعرفوها وجدات بعد الفقاعات هادو اللي كيبانوا لكم هنايا. دابا لا كريم ديالنا وجدات، غادي نحيدوها من العافيه ونديروها تبرد دغيا. دابا من بعد ما درت لا كريم ديالي في لاسيت غادي نفيلميها اون كونتاكت تكون بحال هكا، وغادي نديرها في كونجيلاتور باش دغيا تهبط لها لا طومبيراتور. والناس اللي بروفيسيونيل بحال هكا، الناس اللي خدامين في مبتدئين في الدومين وكان عندهم السيلول كيديروها في السيلول باش تهبط لها درجه الحراره دغيا وما تكونطاميناش لينا، ما تكونطاميناش يعني ما تسممش. دابا لاباط ديالي هي وجدات، لا طاخت ديالي ديموليتها من بعد ما بردات ديموليتها في هاد لاسيات. حتى نتوما كذلك من بعد ما تبرد غادي ديموليوها ديريكت، خوها ديريكت من القالب فاش طيبتوها، ديريكت في الطبسيل فاش غادي تقدموها. حيت لاباط هشيشه دغيا غادي تهرس الا بقيتو كتحولها من اسيات لاسيات. دابا لا كريم ديالي كذلك هي وجدات. لا كريم كيف تشوفوا هي هكذا وجدات مزيان بردات. غادي نضربها بالفوي باش تطلق لينا شويه. نتوما كتشوفوني كنخدم دابا في طرق بسيطه اللي ممكن تكون عند اي واحد في الدار. بالنسبه للناس اللي عندهم لا ماشين ممكن تلقاها في لا ماشين. غادي نطلق لاباط ديالي من بعد نديرها في بوش ونحطها في لاباط. دابا لا كريم ديالي هي وجدات كذا تشوفوا طلقتها مزيان بالفوي. دابا غادي نبدا نعمرها في البوش، ومن بعد ملي نديرها في البوش غادي نديرها في لاطاخت ديالي. نتوما اللي ما متوفرليش البوش، اللي ما متوفرليش البوش ممكن يسرحها ديريكت في لاباط ويطالي بلي معلقه ماشي مشكل. دابا انا غادي نبقى نعمر هاد الكميه كامله اللي عندي هنا في البوش حتى نساليها كامله، نعمرها في البوش ومن بعد نديرها في لاباط ديالي. بعد ما عمرت لا كريم ديالي كامله في البوش ما غاديش نحتاج ندير التويه،
حيت لا كريم غادي نعمرها سامبل وغادي تعمر فوقها الفروي، غادي يدرك هذيك ديكوراسيون. دونك ما غاديش نحتاجو نديرو دويه. ولا كانت لاباط عندي كبيره غادي ندير حله كبيره، ولا كانت صغيره غادي ندير حله صغيره كما غادي تشوفوا دابا. الحله غادي تكون هذا القياس هذا على حساب لاباط اللي عندي. كما قلت لكم الا كانت عندكم لا طاحتولات صغيره كديروا حله صغيره، كانت كبيره كديروا حله كبيره باش تسهل عليكم العماره ديالها. دابا غادي نبدا نعمر لاباط ديالي بحال هذا الشكل هذا، وغادي نستمر حتى نكمل لا طاحت كامله. لا كريم ديالي في لاباط، غادي نبدا نحط الفرامبواز الفروي ديالي اللي درت. انا بطبيعه الحال اختاريت الفرامبواز، نتوما ممكن تختاروا الفروي اللي موجود لكم، اي فروي ممكن ديروا الكيوي، ديروا البوار، ديروا المونغ، ديروا الاناناس اللي بغيتو. دابا غادي نستمر على هذا المنوال هذا، وفي الاخير غادي نوريكم الشكل النهائي ديال لاطاخ. ساليت الديكوراسيون ديال لاباط ديالي بطبيعه الحال كيف قلت لكم في الاول، اللي عنده شي ديسير ممكن يديرو. دابا غادي ندير السكر كلاصي على لاباط ديالي كامله، هاد الديسير ديالي ندير عليه هكا، وغادي نستمر هكا حتى نديكوري. دابا من بعد ما درت لها السكر كلاصي من الفوق تكون الشكل ديالها هكا، انا اختاريت نديكوريها بريقه ديال النعناع. نتوما كذلك عندكم حريه الاختيار في الديكوراسيون. غادي نحط باش تكاسي ليا لا كولور ديال الفرامبواز وديال الفريز كولور حمراء. اختاريت انا هاد لي جون بوس ديال لاموند ديال النعناع. دابا لاطاخ ديالي هي وجدات، هذا هو الشكل النهائي ديالها. نتمنى تكون عجباتكم وبصحة والراحة. ما تنساوش ابوني في لاشين وديروا جيم وبارطاج، ونشوفوا فيديو الماجي ان شاء الله مع وصفة اخرى ان شاء الله جديدة، وبصحة والراحة. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.